بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده الحد 29/10/2023. ده فيديو اهو لتشطيب شغلنا عرضات هليكوبتر. دي اول شريحه اهو. ده طبعا مكن جديد ما شاء الله، يعني لسه جايبين المكن ده ستاندر. ادي المكن ودي الشغل، ده شغلنا وتشطيبنا اهو. طبعا البلاطه ازاز اهي زي ما انتوا حضراتكم شايفين. ده التشطيب تاني يوم. دي صبيناها امبارح خرسانه جهد 250، محتوى 300 ست شكاير اسمنت. والشغل ما شاء الله طالع اهو زي ما حضراتكم شايفين اهو. الشغل يعني الحمد لله والفضل من الله. شغل محترم. ده ارضيات هليكوبتر، ده طبعا للمصانع واللي بتشيل احمال تقيله. ده طبعا تخانه الخرسانه تحت اهو. اوريكم السمك بتاعها حوالي 18 سم 19 سم اهو. ادي سمك الخرسانه اهو. ده التشطيب. طبعا دي مكنه الهليكوبتر بتاعتنا. ده شغلنا، ده شغلنا اهو الحمد لله. وده الجنب طبعا بتشد هناك اهو، جنب الكمر بنشد بكمر حديد مش بخشب.